عندما كان إسحاق نيوتن على فراش الموت أتوا له بقسيس حتى يتلو عليه قداس الموتى، إلا أن إسحاق نيوتن رفض، طرد ذلك القسيس وقال أن الله واحد وأن عيسى هو نبي الله وليس ابن لله. قد تستغرب من هذه الأشياء. هل تعلم أن إسحاق نيوتن كتب 2.5 مليون كلمة عن الدين وعن اللاهوت، وكان له معتقدات دينية كانت مختفية لمدة 250 سنة. بعدما ألف إسحاق نيوتن مجموعة من الكتب حول الدين، كتب وأنه سوف تكون نهاية العالم في تاريخ السلام عليكم ورحمة الله، وهذا عمر ذيبان يحييكم، فأهلا بكم. في هذه الحلقة سنتناول نبوءة إسحاق نيوتن الذي تحدث فيها عن عام سوف يكون فيه نهاية العالم. ما هو ذلك العام؟ لكني سوف أتيك بمجموعة من الكتب والمصادر التي تثبت لك ما تكلم به إسحاق نيوتن، هذا العالم العبقري العجيب. ماذا عمل وكيف وصلتنا هذه المعلومة، وما هو الكتاب الذي ألفه، وأين هو موجود الآن حاليا هذا الكتاب. سوف نتعرف على القصة هذه، على هذه المعلومات التي ظلت مختفية لفترة طويلة من الزمن. 250 سنة كانت مختفية ثم ظهرت في أحد المكتبات. قبل ما ننطلق لهذه القصة أريد أن تستفيدون من وقت الفراغ. في مقياس اسمه مقياس بيركمان يساعدك على فهم شغفك والأشياء التي تحبها وتعمل فيها، ويقيس شخصيتك، سلوكك الاعتيادي والسلوك تحت الضغط، مجموعة من الأمور التي تساعدك على فهم شخصيتك. لمزيد من مقياس بيركمان بإمكانك البحث في جوجل أو في رابط تكلمت فيه لمدة تقريبا 10 دقائق عن بيركمان وأهمية هذا المقياس لفهم الشخصيات. دعونا ننطلق إلى الحلقة، فأهلا بكم. إسحاق نيوتن ولد في عام 1643 وتوفي في عام 1727. كان غريب الأطوار، ذكي جدا إلى درجة العبقرية، استطاع أن يحل مسائل ما استطاع أحد من العلماء أن يصل لها. بعض النظريات اللي في الجاذبية، البصريات، الكثير من الأمور. هو أبو الفيزياء الحديثة التي نقلت العالم نقلات كبيرة. عندما اكتشف موضوع الجاذبية وقوانينه قال أخشى أن يستخدمها الناس حتى يثبتوا أن الله غير موجود. هذه الأشياء موجودة، ولكن من مسببها؟ تكلم بشكل كبير ونظرياته مشهورة ومعروفة، مشهور جدا في الرياضيات، في الفيزياء، في الأمور العلمية. ولكن ماذا عن الأمور الدينية التي سنتناولها في هذه الحلقة؟ في عام 1704 كتب إسحاق نيوتن كتاب، وهذا الكتاب مهم جدا. فيه حاول أن يستنتج متى نهاية العالم، فألف كتاب عن نبوءة دانيال وحاول أنه يشرحها ويفصلها. الكتاب هذا موجود الآن حاليا، موجود في أمازون، بإمكانك شراءه، لكن ما أنصح أنك تشتريه لأنه موجود مجاني. أي كتاب مؤلفه توفي قبل 100 سنة فيصبح هذا الكتاب متاح للجميع. بإمكانك أن تجد هذا الكتاب في ويكي مصدر، لا تشتريه. هذا الكتاب عندما ألفه بدأ ينظر لرؤيا دانيال وقصة دانيال. من هو دانيال؟ هو أحد أنبياء بني إسرائيل، وقع في الأسر البابلي، ثم أتى بخت نصر وكان عنده رؤيا. استطاع دانيال أن يعرف الرؤيا وأن يعبرها للملك لنبوخذ نصر. هذه الرؤيا تتكلم عن مسألة غريبة، تتكلم عن رجل متكون من عدة معادن، فرأسه ذهب، وكتفاه ويداه من الفضة، وصدره من البرونز، وقدماه من الحديد، ورجله من الرخام. هذا الشخص بعدما تكون أتت صخرة من الخارج ثم حطمت ذلك الصنم ودمرته، وظلت تكبر حتى تحولت إلى جبل. طبعا قصة دانيال تكلمت عنها قبل كذا وتجدها في الوصف كاملة وتشرح لك الفكرة كاملة. هذه الرؤية الأولى اللي هي رؤية الصنم وكيف أتت الصخرة ودمرته. الرؤية الثانية وتتكلم عن 4 وحوش: أسد مجنح، ونمر ذو 4 رؤوس و4 أجنحة، ووحش غريب فيه مجموعة من القرون، ودب. بعد ذلك 10 ممالك أتت، فجمعها إسحاق نيوتن وبدأ يحللها ويحاول أن يربط السنوات وهذه الممالك التي وقعت ورؤيا دانيال. فبدأ يحلل في هذا الكتاب جميع القصة،
نبي الله دانيال وجد له كتاب في زمن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، عندما فتح أبو موسى الأشعري مدينة تستر، أخبروه عن جسد له فترات طويلة من الزمن، قيل 300 سنة أو أكثر من ذلك، ولم يتحلل. وعندما وجد عنده كتاب، فأرسلوا لعمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب طلب كعب الأحبار حتى ترجم هذا الكتاب. ترجمه كعب الأحبار، ترجم الكتاب، وأول من قرأ هذا الكتاب هو أبو العالية أحد التابعين. فسألوه قالوا: ماذا موجود في الكتاب؟ فقال أبو العالية: موجود فيه سيركم وأموركم ولحون كلامكم وما هو كائن بعد. هذا الحديث صحيح. فسألوه: من ذلك الرجل؟ فقال: يعتقد أنه دانيال، نبي الله دانيال عليه السلام. مجموعة من الكتب التي كتبها عن الدين إسحاق نيوتن ظلت مخفية لمدة 250 سنة. أين ظلت مخفية؟ إسحاق نيوتن لم يتزوج، وعندما توفي لم يكن له أبناء، طبيعي ما تزوج ما كان له أبناء، لكن أتت عائلة بورتسموث وظلت محتفظة، لأنها هي الوريثة لإسحاق نيوتن، ظلت محتفظة بمجموعة كبيرة من المؤلفات التي ألفها. قيل أنه ألف 4500 صفحة حول الدين، فكان مهتم جدا في مسألة الدين. ظلت موجودة عندهم حتى عام 1936، فقاموا ببيعها في مزاد علني. فأتى صائد المخطوطات اليهودي إبراهيم شالوم يهوذا وشرى هذه المخطوطات وظلت عنده. ضمن هذه المخطوطات وثيقة كتبها إسحاق نيوتن وتحدد الزمن الذي يتوقعه لنهاية العالم. ظلت هذه المخطوطات مع اليهودي إبراهيم شالوم وبقيت عنده حتى عام 1951، وعند وفاته أوصى بها للمكتبة الوطنية في فلسطين المحتلة. في 22 فبراير من عام 2003 كتبت صحيفة الديلي تيليغراف عن هذه المخطوطة، فبدأوا العلماء يبحثون عن هذه المخطوطة ويتأكدون هل هي صحيحة أم أنها يعني من الكذب أو الافتراء. وبالفعل عندما وصلوا للمخطوطة تأكدونها، وجدوها بالفعل هي بخط إسحاق نيوتن وختمه، هي من ضمن المخطوطات التي كتبها إسحاق نيوتن. فأحدثت ضجة كبيرة في عام 2003 تكلم عنها مجموعة من الصحف العالمية. طيب السؤال المهم هنا في هذه الوثيقة: ما هو التاريخ الذي حدده إسحاق نيوتن لنهاية العالم؟ قال أن نهاية العالم هو عام 2060. كيف حدد هذا التاريخ؟ بدأ يأخذ رؤيا دانيال وحللها في الكتاب الأول اللي ذكرناه، وحلل الممالك، زمن الكنيسة وزمن الأنبياء وأيام الأنبياء، فأخذ مجموعة من الحسابات، وجد أن من زمن دانيال 1260، ومن زمن انحراف الكنيسة هي 800 سنة، فجمعها مع بعض وقال أنه في عام، طبعا شرحها بطريقة مفصلة في الكتاب اللي ذكرناه، وقال أنه في عام 2060 سوف يكون نهاية العالم، وأن اليهود سيتجمعون ويكونون مغتصبين لفلسطين طبعا هو ما ذكرها بالطريقة هذه، لكن أنا أبينها لواقعنا الحالي، أنهم سوف يتجمعون في فلسطين، وأنه سيأتي النزول الثاني لعيسى بن مريم، وأنه سيحكم 1000 سنة. هذه النبوءة التي تكلم عنها إسحاق نيوتن. إذن هذه الوثيقة التي اعتقد فيها إسحاق نيوتن بأن نهاية العالم سوف يكون في 2060. أتى جبريل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد متى الساعة؟ فقال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. في الختام أدام الله بقاءكم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.